فاش شفنا شي شويه هذيك لا فيزيون هيستوريك على لا ميثود موريز كيفاش كنبدا. انا بغيت ندير اون بون اناليز موريز. شنو هي اول حاجه كنقدر ندير؟ حيت كاين واحد الخطا ما خصنيش نرتكبو انا اون طونكو ديفلوبور. شنو هذا الخطا؟ هذا الخطا عنده واحد التسميه ديال هذا الخطا كيتسمى ليفي تونيل. ليفي تونيل شنو هو ليفي تونيل؟ ليفي تونيل بحال هكا تونيل ان تونيل، يعني كيجي عندك ان كليون تيطلب منك انك دير ان بروغرام ليه بطبيعه الحال، تيقول لك ها هو لو بوزوان ديالي، كيشرحوا لك، انت كتشد ديك لو بوزوان ديالو، كتمشي للدار كتسد على راسك كتبقى تكتك البروغرام وكذا تاتا كتصوب ان بروغرام كتمشي تعطيه له. هذاك البروغرام غادي يكون 90% ماشي هو اللي باغي لو كليون بطبيعه الحال. دونك باش نقدر انا هذاك البروغرام نكون متاكد بالانفيرس اللي هو ب 90% هو اللي باغي الكليون، كيخصني ايفيتي سكون ابيل ليفي تونيل. كيفاش كنيفيتيه؟ كنبدا لاناليز ديالي لو ريكوي ديال لي دوني، وكنبدا لا بروميير فاز اللي غادي نشوفوا هاد لي فاز ديال لاناليز كنخدم عليها، بوي كنمشي لو كليون ديالي. فاش كنمشي عند الكليون ديالي كنفاليدي معاه داكشي اللي درت، الا كان اوكي كندوز نكمل عاوتاني حاجه اخرى، ندخل في لي موديل لي كونسيبتويل موديل دو تريتمون كلهم كنمشي اشاك فوا كيخصني نفاليدي مع الكليون. وحتى او كور ديال لا بروغراماسيون كنبقى نفاليدي معاه لدرجه انني كنفاليدي معاه حتى لا كولور ديال لي بوطون. اتونسيون يقدر يكون ان كليون ما تيحملش اللون الازرق ودير له انت ابليكاسيون في الازرق وهو ما يبغيهاش غير حيت هي زرقاء. دونك اوبليجي انني نفاليدي مع الكليون باش كنهرس هذاك ليفي تونيل، وبالتالي كنكون خرجت بواحد لابليكاسيون اللي هي 95 ولا نقول لك 99% هي اللي باغي الكليون. علاش؟ حيت هو كيكون شارك في لو ديفلوبمون ديالها بطريقه غير مباشره. دونك اول حاجه باش نبغي نبدا موريز، انا جيت غنبدا موريز. باش غادي نبدا؟ اول حاجه كنبدا بلو ريكوي دي دوني، كنمشي كنجمع لي دوني. بطبيعه الحال عمليه الجمع ديال لي دوني عندها واحد لا ستركتور، بون نقولوا ان طابلو، سميوه ان طابلو مي هو عنده سميه ديالو فين كنستف هذوك لي دوني. دونك هذاك لو طابلو كيتسمى لو ديكسيونير دي دوني. كاين جوج انواع اللي معروفين بون اون جينيرال. كاين واحد النوع كيتسمى لو ديكسيونير دي دوني بروت، وكاين لو ديكسيونير دي دوني كوريجي. لو ديكسيونير دي دوني بروت كنجمع اي حاجه عندها علاقه بلو كليون وكنحطها في لو ديكسيونير ديالي. اي معلومه لقيتها، جا عندي الكليون قال لي انا هذا الكتاب باغ اكزومبل كنحتاج انني نخزنو، كنشوف عندي كتاب عنده سميه ديال الناشر ديالو، عنده ثمن، عنده اون دات، دونك كنجبد هاد المعلومات دو كلهم. قال لي مثلا ان هاد الكتوبه بجوج، هذا عنده ثمن وهذا عنده ثمن، الا جا شي كليون شراهم لو مونطون ديال لا فاكتور ديالو كنسجلو. دونك تا مونطون فاكتور غنقيدو في لو ديكسيونير دي دوني بروت، كنسجل كلشي ابسولمون كلشي بدون استثناء. من بعد كندوزو سكون ابيل لو ديكسيونير دي دوني كوريجي. هذا لو ديكسيونير دي دوني كوريجي كنحيد فيه الحوايج اللي ممكن يتكالكولا باغ اكزومبل. بمعنى مثلا عندي ان مونطون تي تي سي باغ اكزومبل، يعني كيكون ان مونطون اور تاكس زائد لا تافيا كيعطينا ان مونطون تي تي سي. هذاك لو مونطون تي تي سي الا كان محطوط عندي في الديكسيونير دي دوني بروت، في الديكسيونير دي دوني كوريجي ما خصوش يكون. علاش؟ حيت كنلاحظ على انه لو مونطون تي تي سي هو ناتج ديال لو مونطون اور تاكس زائد تيفيا. اذا الى في لو ديكسيونير دي دوني كوريجي ديالي حتى غير بالمونطون اور تاكس بالمونطون ديال لا تيفيا، سهل عليا انني نحسب المونطون تي تي سي. دونك سي با لا بين نقيدو نزيدو حتى هو باسكو il est calculable. En plus de ça كاين شي حوايج كون دوا اكلاتي. باغ اكزومبل الا مشيت لو ديكسيونير دي دوني بروت لقيت فيه ادريس ما تكونش كافيه. فاش غادي نمشي لي موديل كونسيبت بلوتو لو ديكسيونير دي دوني كوريجي كيخصني ديك لادريس نيكلاتيها نديطاييها، ما نكتبش ادريس ولكن غادي ندير رو، نيميرو ديال لابارتمون باغ اكزومبل، لا فيل. هادشي علاش؟ لانه مثلا الا مشينا غير بليكزومبل ديال لادريس، الا مشينا في لو موديل في الديكسيونير دي دوني بروت وبغينا نقلبوا على هاد الكليان اللي عندهم اون ادريس مقيده في الباز دوني ديالنا، الناس اللي ساكنين فاس باغ اكزومبل، ما يمكنليش نطلق غير من لادريس، والا غادي نضطر ندير دي روكيت اس كيو ال بعد غنشوفوهم اللي غتدخل لادريس وتقراها وتقلب على فاس. دونك من الافضل انني نديطاييهم نيميرو رو فيل باش حتى لا ريشيرش تكون عندي بلوس ابروفوندي من بعد في لي موديل ا سويفر.
دونك اول حاجه كنبدا بها هي جمع المعلومات وتنظيمها في سكون ابيل لي ديكسيونير دي دوني. شكرا.